فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. والله الحاجات والله العظيم حاجات اليسر او النبي والله وربنا حكمه لو عاد يسمع حاجه والله ونجني من القوم الظالمين. ونجني من القوم الظالمين. ونجني من القوم الظالمين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك